ايه اللي واخد عقلك؟ مفيش حد واخد عقلي. معقوله يعني بنت حلوه ومتربيه التربيه بتاعتك محدش هياخد عقلها؟ مفيش ازاي؟ هما رجاله اليونان راحوا فين؟ معقوله مفيش حد فيهم كويس؟ ما انا لما هبقى مع حد مش بالضروره بس علشان كويس، المفروض يبقى راجل بجد الاول. يعني انت عمرك ما كنتي في علاقه، مخطوبه، اي حاجه؟ اقصى حاجه بالنسبه لي كانت اعجاب. وما فيش حد بيحاول؟ اللي بيحاولوا كتير بس اللي تسمح لهم بقى. طيب وشروطك ايه عشان تسمحي لحد يعني انه يحاول؟ شروطي كتيره كتيرة وصعبة ومحتاجة مجهود، محتاجة مجهود يا عمر.